Salut mes collègues, dans cette vidéo, je veux expliquer et répondre aux questions que vous m'avez envoyées dans mon compte Facebook. Comme tu vois, cette fois-ci, pas comme d'habitude, je vais parler en français ou déjà parce que je sais qu'il y a bzaf li mazal ou ma ouelfouch l'anglais. Donc j'ai décidé de faire les vidéos li répondre à vos questions en français باش تقدروا تستوعبوها أكثر. Bon, j'ai remarqué que la plupart de vos questions كانت على study tips كيفاش نريفيزو كيفاش نفهمو وكيفاش نحفظو الاناتومي. هي جي écrit dans l'article تاع how to understand and memorize anatomy كاع لي tips اللي خدمت بيهم وعاونوني. مي dans cette vidéo راح نهضر على les deux points les plus importants. L'autre plus fréquente question كانت على l'orientation en anatomie. Et bon, je vais expliquer, mais je vous conseille قبل تشوفوا les vidéos les deux vidéos précédentes تاع l'anatomical position ماشي هذيك l'article تاع l'anatomical position و les vidéos تاع l'anatomical terminology. d'accord parce que هما لا باز اللي اذا فهمتوها تقدروا تفهموا كاع واش راح نحكوا اليوم. وقبل ما نبدا je vais vous demander de s'abonner dans cette chaîne باش يحقوكم كاع لي فيديو. داكور دونك هاي نبداو بالستادي تيبس لي كونساي اللي راح نمدهم لكم اليوم باش يعاونوكم. هي جو سي بلي كاع لا بلوبار دي ستوديون سورتو صحاب بروميير اني يشوفوا الاناتومي كوم ان موديول ديفيسيل اي انيو، وحتى انا كنت هكا. مي كي عرفت لو مومون اللي عرفت فيه كيفاش نقراها ولا تجيني تري اميزونت، وغير من نتفكر بلي راني راح نقرا الاناتومي نفرح. وباش اي واحد يوصل لهذا لو ستاد تاع يفرح فريمون يفرح من يولي يقرا الاناتومي اللي يقراه لا فري ميثود. داكوغ ومين يوالف هاد لا فري ميثود عاد باش تما تبدا تجيه يبدا يوالفها. داكوغ لا باس تاع هاد لا ميثود هي لورينتاسيون. هي انا مانيش رايحه لورغانيزاسيون باردون، هي مانيش راح نعاود كاع لي كونساي اللي راهم يقولوهم في كل بلاصه. مي لورغانيزاسيون ودوها من عندي هذه اللي ما يكونش اورغانيزي مكان حتى يسيي باش يفهم ولا يحفظ. داكور كي نقول اورغانيزاسيون سهله، تقلع الصوالح اللي ما تسحقهمش، تشوف كل شابيتر شافيه تنظمهم في لو بيسي تاعك ولا بورطابل. داكور ومن بعدها تبدا حاجه مورا حاجه. هذه هي لوغا ماشي تحطهم كاع قدامك وتبدا من ذاك هذه ومن ذاك هذه. ما كاش ايطاب تجي قبل اختها، لازم بالترتيب. داكور مين نكملوا مع لورغانيزاسيون نروحوا لا بروميير ايطاب اللي هي لا فيزواليزاسيون. هي كل واحد وكيفاش يقرا في لو بروسيسوس دو ريفيزيون، كل واحد وكيفاش يريفيزي. كاين اللي يسمع وكاين اللي بالفيزواليزاسيون. مي الاناتومي تسحق هاد ليطاب تسحقها بزاف. بوركو هي الاناتومي كاع نقولوا 90% هي غير دي شيما. هنا كي نقولوا فيزواليزاسيون معناتها تشوف الشيما في لو ليفر، تشوف كاع لي شيما تشوفهم، تدي الوقت تاعك تشوف، تحاول نقولوا تابليك قوه الملاحظه تاعك، تدرب روحك انك تشوف تلاحظ في لو ليفر ومن بعدها تشوفها في ليماج كادافريك. وانا جادور لي زيماج كادافريك علاه هما يعاونوك باش كيما نقولوا طلع ليماجيناسيون تاعك. هي ليماج كادافريك ما تعاونكش تشوف لا ستركتور اناتوميك مليحه بلي ديتاي. مي هي باش تشوف لا ستركتور خاصك تشوفها في لو ليفر، وباش تشوف لي رابور تاع هذيك ستركتور مع لي زوتر ستركتور فوازين خاصك تشوف ليماج كادافريك تسيبهم في اي بلاصه. دير هذيك ستركتور في الكادافر تشوفها. داكور كي نكملوا مع لا فيزواليزاسيون نروحوا لو دوزيام بروسيس اللي هي لا ميموريزاسيون. ولا ميموريزاسيون كل واحد وكيفاش يميموريزي. بور مو جو بريفير لي فلاش كاردز، وكاين بزاف لي زابليكاسيون تحوسوا عليهم في جوجل. كاين ان كيدرواد كيزلي. داكور هاد لي فلاش كارد كيفاه يخدموا زعما عندك دو فاس. لا بروميير فاس تكتب فيها لو تيرم، ولا دوزيام فاس تكتب فيها لا ديفينيسيون.
ومين ذاك هي توري لك حاجه وانت تسيي تتفكر الحاجه. باغ اكزومبل توري لك لو تيرم وانت تسيي تتفكر ديفينيسيون سينو تعاودها لك حتى تفكرها، والعكس كونترير توري لك لا ديفينيسيون تسيي تفكر التيرم. داكوغ. وهي هذه زعما علاه تعجبني بزاف باسكو تخلي الريبيتيسيون بروسيسوس تاع الريبيتيسيون تري تري اميزون. ولا ريبيتيسيون كاع نعرفوا باللي هي لا بلوز امبورطونت في كاع الميديسين ماشي غير في الاناتومي. دونك قلنا قبل لا فيزواليزاسيون ومن بعدها لا ميموريزاسيون. علاه؟ باسكو كي ما تكونش عارف هذيك لا ستركتور كيفاش دايره ما تقدرش تحفظ لا ديفينيسيون تاعها، تحفظ هذوك الليبلز هذوك وين يديروا الاخر. زعما هنا يدير لك ستركتور يقول لك هذه شاهي. داكور. على ذيك يلفو قبل تشوفها مليح تدي وقتك انت تشوفها مليح ومن بعدها تاسيي تميموريزي. وهذا هما لي دو بلوز امبورطونت ايتاب. وكاش مور ديتيلز تروحوا لو بلوك تاعي نحطها لكم في الديسكريبسيون تاع anatomy.org. داكوغ. هذيك لارتيكل درتها ايبينغلي على هاو تو اندرستاند اند ميمورايز اناتومي. داكوغ. دوك نروحوا للورينتاسيون. هي قبل ما نبداو جو سي بلي هذا بروبليم يواجه بزاف لي ستوديون سورتو من الديبي تاعهم، مي هي ما تبانليش صعبه بورطون تبان لي هي سهله كاع. بوركوا؟ هي عندك الاولى تفهم واش هي لورينتاسيون ومن بعدها تشوف شهما كاع لي تيرم لي يوتيليزيوهم في لورينتاسيون ومن بعدها تبدا تشوف هذيك لا ستركتور وتكومباري. داكور. دونك نبداو هنا غادي نديرو دو في، واحده جينيرال وواحده اون ديتاي. نبداو واش هي لورينتاسيون. كي نقول لك اورينتاسيون تاع كاش ستركتور معناتها البوزيسيون تاع هذيك ستركتور في ليسباس ولا بارابور لي زوتر ستركتور. داكور. بوزيسيون تاعها كي نقول اورينتاسيون تاعها معناتها وين راهي جايه، كيفاش تبان لنا، كيفاش نشوفوها. داكور. هي ومن بعدها نشوفوا لي تيرم. عندنا 6 تيرم نوتيليزيوهم في لورينتاسيون اللي هما او با dehors dedans avant et arrière. شا معناتها او اي با؟ الاو معناتها اي حاجه تشوف للفوق وبا معناتها اي حاجه تشوف للتحت. هي صح تبان سهله كي ندو اكزومبل هنايا الفيمور ليكستريميتي بروكسيمال تاعه راهي تشوف الفوق بارابور الديستال. الديستال راهي باينه راهي اورينتي اون با راهي تشوف لتحت، والاكستريميتي بروكسيمال راهي تشوف الفوق. داكور. شوف هذا الحيه اللي خارجه منها هي اللي تخليها اورينتي اونو. داكور. دروك نروحوا لدودون اي دور. كيما شرحنا في لا فيديو بريسيدونت قلنا باللي لاترال وميديال قلنا نرسموا لا ميد لاين ولا لا ليني ميديان ونشوفوا دو ستركتور اللي قريبه لا ليني ميديان نقولوا لها ميديال، واللي تكون بعيده عليها نقولها لاتيرال. لا ميم شوز اون دور اي اون دودون. كومبار دو ستركتور اللي تكون قريبه لا ليني ميديان نقولها جايه اون دودون الداخل، زعما الداخل ميديال ولا دودون معناتها جايه للداخل بارابور لوتر ستركتور اللي بعيده على لا ليني ميديان نقولوا لها جايه اون دور لبرا. داكور. كي نكومبارو هنا ندو سيم اكزامبل نديرو هنايا هذا الاكستريميتي تاع الفيمور ومع هذه راهي جايه بلوز اون دودون راهي مقربه لا ليني ميديان كو هذه، تسمى هذه راهي اون دودون بارابور لهذه. داكور. ونروحوا دروك الافون اي اغيير. هنايا هذه نستعملوها بزاف كي تكون حاجه تاع لي بور ولا حاجه تاع لي فاس. اون افون معناتها حاجه تخزر اون افون vers le front و en arrière vers the back. داكور. vers le dos. كيما هنايا لو بور انتيريور تاع الفيمور راه جاي اون افون هنا مباشرة، و لو بور بوستيريور راه جاي اون اريير. دوك نروحو لمور ديتيلز. هنايا في الاكزامبل تاع لوميروس قالك لا سيرفاس سفيريك تاع لوميروس اي اورينتي اونو باينه راهي اونو، راهي اورينتي هكا راهي رايحه للفوق ماهيش رايحه للتحت. هذه كنا نقولوا هذه ماهيش رايحه هكا، هذه راهي رايحه هكا. داكور. و اون دودون هنا كنا نرجعوا للسكيليت تاعنا اون دودون هاي وينا هنايا بارابور هاد لو بور هاد لا سيرفاس بارابور هاد لا سيرفاس هذه راهي جايه بلوز اون دودون كو هذه. داكور. وهنا
ou le bord le plus saillant en avant. Le bord le plus saillant تاع النيميرو. هنا علاه نوتيليزو هاد لي تيرم وهاد لورينتاسيون باش نعرفو سورتو تاع افون و اريير نقولو باش نعرفو le bord le plus saillant, la face la plus lisse. كل وحده جايه اسكو en avant ولا en arrière باش نعرفو سي سا les insertions تاع لي muscles. كيما هنايا وين يتانسير الدلتويد هو لو بور لو بلو سايون وهو لو بور انتيريور وجاي اون افون. داكور جيسبر تكونوا فهمتوني. وهنايا عندنا لو دوزيام اكزامبل تاع الفيمور. لا سيرفاس سفيريك اي اون لا ميم شوز او اون دودون. راهي جايه تشوف الداخل بارابور لهذه راهي تشوف لا ليني ميديان بارابور لهذه. و لو بور لو بلو سايون هنايا هذه فيو انتيريور وهذه فيو بوستيريور باش ما تخلطوش. لو بور لو بلو سايون تاع الفيمور راه يشوف اون اريير مش كيما نيميروس. ها وين لو بور بوستيريور تاع الفيمور هو لو بلو سايون وين كاينه لا ليني ابر. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوني. وكاش دي كيستيون نيزيتي با، عندي مون كونت فيسبوك كونتاكتي موا واي حاجه راح ندير عليها فيديو ان شاء الله. اي ميرسي.